على سلامتكم يا جماعة، عسلامة، salut. قبل ما نبدأ أول حاجة je veux saluer et remercier l'ANETI على l'opportunité هذه، وبالحق je veux les féliciter على l'initiative اللي أخذوها في البيريود هذه pour organiser les lives, pour inspirer les personnes pour entreprendre, pour voir des opportunités, pour باش ينجموا يلانسيو leur propre projet par exemple. قدم لكم روحي. Donc أنا أمين الخيس. Je suis ici en tant que start-upper de la startup Factoria. Donc voilà, أنا اليوم je vais partager avec vous mon expérience. باش نحكيكم شوية على الparcours que j'ai fait avant de me lancer. Voilà, donc نبداو بالparcours académique. Donc voilà, خديت bac technique en 2013. Voilà, j'ai 26 ans déjà. بعد عملت école préparatoire PT. بعد l'école préparatoire مشيت l'école d'ingénieur de Sousse. Donc عملت électronique industrielle. Voilà, كي جيت لنيزو العام الأول أول حاجة صارت لي سيكو عاودت العام. J'ai redoublé. Voilà. Donc بالنسبة لي أنا l'échec هذا اللي راهو عباد أنا ما ريتوش ان échec mais بالعكس. J'ai essayé de prendre le bon côté de la chose وحاولت اني ناخذ الباهي في العام هذاك، وكان لي عام تعلمت فيه برشا وقت على حساب القرايه. علاش نحكي فيها الحاجه هذه؟ خاطر فما حاجتين نحب نقولهم، سيكو القرايه ماهيش كل شيء، وثاني حاجه كي يصير لك ان ايشيك في حياتك يفو ميو تاخذ منه الحاجه الباهيه قبل ما تاخذ منه الحاجه الخايبه، خاطر هذيك الحاجه تزيد تخليك تزيد تطيح لك المورال، تزيد تعبك. Mais quand on parle de parcours académique, أنا honnêtement نشوفوا حاجة بعيدة برشا على البلان ديتود اللي موجود. علاش؟ على خاطر الجينيراسيون كاملة اللي دخلت في توت لا بروموسيون، باغ اكزومبل دخلتوا 200 ولا 300 عبد في نفس الوقت ليكول هذيك في الديسيبلين هذيك في السبيسياليتي هذيك. بعد فما دي جينيراسيون قبلكم تخرجوا، فما دي جينيراسيون باش يتخرجوا بعدكم، الكلكم vous avez la même chose sur le CV. Donc متخرج كيما mon exemple à moi. متخرج من l'école nationale d'ingénieurs de Sousse en tant qu'ingénieur en électronique industrielle. qu'est-ce qui va faire la différence entre les 60 اللي دخلنا نحن في البروموسيون و les centaines de personnes اللي تخرجوا قبلنا والعباد اللي مازالوا باش يتخرجوا؟ فوالا، دونك اهم حاجات هما الحاجات اكسترا يونيفرسيتير. يعني العبد اذا كان مازال يقرا il vaut mieux il profite le maximum من السيتوياسيون هذيك ويبدا يحضر روحه للميليو بروفيسيونيل. كيفاش؟ في لي زيكول جينيرالمون ولا في لي فاكولتي ديما نلقاو دي كلوب دي اسوسياسيون اللي يخدموا على بليزيور شوز بليزيور ديسيبلين. الحاجات هذوما هما اللي يخليوك غيالمون تتعلم. جو دون ليكزامبل اللي عشته انا. دونك انا بيرسونيلمون خدمت في كلوب دايرونوتيك في لينيزو، خدمت جونيور انتربريز. Voilà, la junior entreprise بالحق c'est une des meilleures expériences اللي عشتها انا في حياتي، وبرشا يعيشوا فيها ومازالوا يعيشوا فيها خاطر الكوميونيتي مازال تكبر. دونك جونيور انتربريز انا شديد وقتها بريزيدون en 2016، شديد ان ريسبونسابل كاليتي en 2017-2018. دونك هذايا بالحق كي تحط في بيرو اكزيكوتيف دون اسوسياسيون تلقى روحك باش تتعلم énormément de choses، باش تلقى روحك تتعلم كيفاش تتعامل مع بيرو، كيفاش تحط اون استراتيجي لقدام، كيفاش تفيكسي لي زوبجيكتيف، كيفاش تخلي العباد اللي دايرين بيك يخدموا بوغ ان سول اوبجيكتيف، تتعلم الريلاسيون افيك دي كليون، تتعلم تخدم بروجي دو ا جوسكا زد كامل، تتعلم تجيب فلوس للكيسه، تتعلم كيفاش باش تخرج فلوس. دونك بحق لي زيكسبيريونس اللي تعيشهم في اسوسياسيون والا في كلوب هما اللي باش يخليوك نهار اخر حاضر للفي بروفيسيونيل. فما بوان اخر زاد ميزا بار تو سكي في اسوسياتيف اللي هي تعلم منها برشا وتعرف منها ان ريزو كبير اللي هو نهار اخر باش يكون شاد في البلاد. معناها سي ان ريزو داسوسياسيون باش تعرف على ديفيرونت بيرسون اللي هما نهار اخر كل واحد باش يشد بوست في حياته، وانت هذوكم باش يقعدوا دي كونيسونس نتاعك، هذوكم هما المعارف نتاعك نهار اخر. فما ان بوان اخر هما لي كومبيتيسيون اي لي تشالنج. دونك اون ا توندونس انا نشوفوا ديما دي كومبيتيسيون دي تشالنج ناس كي اورغانيز سا. يبقى هذيك بالحق فرصه نذهب معناها اللي تنجم تمشي وتشارك. انا بيرسونيلمون بريسك اي كومبيتيسيون ولا تشالنج نجم تشارك فيه في البريود اللي نقرا فيها سيتي
معناها impossible نفلتها. Donc j'ai participé في برشا des compétitions, que ce soit في l'IoT, l'internet des objets, ولا في l'entrepreneuriat. Donc شاركنا par exemple avec plusieurs idées de start-up اللي خدمنا عليهم قبل وبعد مشينا d'autres idées. Par exemple, on a été élu la meilleure entreprise en 2016 مع NGS. وقتها c'était une simple idée وبعد ما كملناش فيها malgré وصلنا فيها avec des partenaires industriels وقدمنا فيها mais بعد il y a une faisabilité اللي ماهيش c'était pas trop faisable le projet. ربحنا le phare tunisien. On a participé à Fiblo Masters à 2 reprises, fait les 2 éditions de Lénine comme de semi-finaliste. هذوما لي كومبيتيسيون بالحق خليونا نعرفوا برشا عباد ناخذوا دي فيدباك يعلموك تتعامل مع ان برودوي مش ككونسوماتور. معناها لو برودوي انا كي حتى نبدا نتحرك نحوس في ماغازان مي كي نشوف ان برودوي نقول يا تيان كيفاش وصل لبيعه ما عادش نتعامل معاه انا فاش يصلح لي لا ها كيفاش انا وصلت خلقت لو بوزوان عند العباد وكيفاش وصلت بيع البرودوي هذا. فما زيد اوبن ستارت اب تونيزيا بحق une des meilleures expériences اللي عشتها c'était en collaboration avec Columbia University. تعلمت منها برشا. تخدم en équipe, تخدم في des conditions stressantes, تعمل un réseau في l'écosystème entrepreneurial كبير على الاخر. وبالحق je suis très reconnaissant. اي كومبيتيسيون شاركت فيها اي عبد فادني بان فيدباك ولا باي حاجه قالها لي je suis toujours très reconnaissant. Je suis reconnaissant للينيزو les opportunités اللي عطاتهم لنا. Je suis reconnaissant للجونيور انتربريز. بحق فما بوان اخر فوالا. دونك في الباركور اكاديميك كيما قلنا عندك لو بلان ديتود وعندك تو سكي اكسترا يونيفرسيتير اللي هو اهم من هذا الكل. Voilà, donc نجم نتعداو للباركور بروفيسيونيل. Donc le passage ما بين الباركور اكاديميك والباركور بروفيسيونيل هو جينيرالمون اللي يكون صعيب. Donc انا بيرسونيلمون ما خدمتش بعد ما تخرجت. d'ailleurs انا تخرجت en septembre 2019. Mais الحقيقه j'ai commencé mon parcours professionnel قبل ما نكمل قرايتي. Donc في البي اف او كيما اي école d'ingénieur عندنا un PFE. Donc قلنا pourquoi pas on lance une start-up وجربوا نخدموا عليها durant البيريود نتاع البي اف نتاعنا. ومن بعد اذا كان فما اون بوسيبيليتي باش نكملوا فيها سي سا مارش احنا نوليو نكملوا فيها وتولي اون فري ستارت اب. وهذاك ريالمون شنو صار افيك فاكتوريا. دونك فاكتوريا كيفاش بديت؟ تلمينا انا وياسين اللي مساسين ديما نخدموا بعضنا. Donc on a pourquoi pas نشوفوا des idées اللي نجموا نبداو نخدموا عليهم. Voilà, donc on a eu 2 voire 3 idées اللي حسيناهم فيهم un potentiel. خاطر on a eu un peu d'expérience في les compétitions في les challenges. On a eu un feedback كونا un réseau داير بينا. Donc voilà, c'était هذا le début. بعد قلنا voilà, on a 2-3 idées. أول حاجة لازمنا نلقاها un client. علاش لازم un client تبدا بيه؟ خاطر ما يجيش تو ديفلوب اون سوليوشن ولا تصنع برودوي وانت ماكش عارف لشكون باش تبيعه ولا عارف ابوبري مي ريالمون لو فري بوزوان ما تعرفوش. هذيك علاش باللي زيدي ذوكم قعدنا نشوفوا في الريزو نتاعنا شكون ينجم يكون ان كليون بوتونسييل كل ايدي منهم. هذيك علاش بعد لقينا اون ايدي لقينا ان كليون الاول كي اون اندستري. دايوغ جو لي ريميرسي خاطر اي نوز اون سوتونو عطاونا لو تيران معناها حطوا لنا المعمل على ذمتنا باش نجموا نخدموا وفروا لنا ماتيريال. دونك هذا عباره عن انفستيسمون اللي نجمنا نبداو به البروجي نتاع فاكتوريا. بي شنو هي فاكتوريا؟ اون فيت في فاكتوريا نخدموا على لاندستري 4.0 اللي هي لاندستري كونيكتي. دونك نحنا اون في الديسيبلين تاعنا اون الكترونيك اندستريال. دونك تو سكي انترنت دي اوبجي وكل اون ميتريز سا. Donc في l'industrie 4.0 احنا نخدموا tout ce qui est internet des objets فيش في tout ce qui est management de l'énergie et de l'environnement. يعني نجيو احنا للاندستري نركبوا لها un système متكون من des capteurs avec un software اللي هو باش يخليهم ديما conforme les normes de management de l'énergie et de l'environnement. Les normes ISO 14001 et ISO 50001 اللي هما les normes اللي يخليو ديما l'industrie في des normes internationales تاع l'environnement وتخليها زيادة
تنقص في الكونسوماسيون انرجيتيك في الكونسوماسيون تاع الماء تاع الغاز وفي الجيستيون دو ديشي هذا الكل باش يصير دون فاسون اوتونوم غراس او سيستيم اللي كون ديفلوبي في فاكتوريا. Donc on a eu le support الحقيقه زاد de l'ENISO خاطر عندنا un incubateur هنا. Donc nous sommes une start-up incubée à l'ENISO. وبعد كل مرة نشوفوا des opportunités, des challenges, on participe فيهم avec notre idée. وتوا nous sommes en accélération à Novation City qui est la technopole de Sousse dans Novation Business Accelerator. Donc عملوا une action avec la GIZ اللي هي خلتنا ندخلوا en accélération والبروغرام هذا اسمه Toward an Industry 4.0. Donc voilà هذوما دي با اللي عملناهم في فاكتوريا. وديرنييرمون معناها في مارس 2020 خدينا لو بري لابيل ستارت اب اكت. بالحق ستارت اب اكت سي اون بروميير اللي موجوده في تونس ما فماش علاش كي تسمع لي زافونتاج نتاعها تقول علاش ما ننسيش معناها كو سو سوا بارابور للكونجي سون سولد اللي تاخذه والبوست نتاعك يقعد يستنى فيك بارابور للبورس دو في بارابور لي زافونتاج معناها انورميمون دافونتاج اللي تخليك عينيك مغمضه بور تو لونسي وتبدا تخدم على روحك في الايدي نتاعك. Voilà, quoi d'autre. Et là, je me suis retrouvé في une communauté اللي هي la communauté d'entrepreneurs والécosystème في تونس d'entrepreneuriat قاعدين نشوفوا اللي هو قاعد يكبر على الاخر. وكل يوم نسمعوا في دي زيدي جدد، نسمعوا في دي ستارت اب، نسمعوا في دي انفونسيون اللي قاعدين يطلعوا. دونك قلنا لازمنا نعاونوا الكوميونيتي هذه بويسكو احنا اون في بارتي من الكوميونيتي هذيا. نحنا دونك قلنا نشوفوا كيفاش نعطيو شويه من لي فور نتاعنا باش نحسنوا في الكوميونيتي هذيا ونطلعوا نحنا زاده معاها بيان سور. دونك بيرسونيلمون جي لونسي ستارت اب جرايند سوس. ستارت اب جرايند شنو ان فيت سي لا بلو غروند كوميونيتي دونتربرونور اللي موجوده في العالم اللي بدات في سيليكون فالي en 2010. وشنو هي l'objectif نتاعها هي inspirer, éduquer les entrepreneurs voilà les futurs entrepreneurs dans une région. Donc quand j'ai lancé le Startup Grind Sousse chapter, l'objectif c'est انه نلم une communauté d'entrepreneurs مرة في الشهر autour d'un sujet يحكيو فيه avec un invité اللي عنده une expérience يجي يبارطاجيها ونسألوه. c'est très interactif. donc فما des valeurs اللي Startup Grind نعيشوا بهم معناها كي خذينا لا ليسونس باش نجمنا نابليكيوهم. اول واحده هي اول فالور هي جيف فيرست يعني اعطي قبل ما تاخذ. هذه الفالور مهمه على الاخر في لي ريلاسيون تاعنا في الدنيا بيان سور ريلاسيون بروفيسيونيل وحتى لي ريلاسيون مش بروفيسيونيل. كيف علاش خاطر انت كي باش تبدا تقابل عبد باغ اكزومبل وانت باش تستحقه. دونك انت tu essaies rapidement de trouver انت كيفاش تنجم تعاونوا العبد هذايا حتى بكونتاكت والا بفكره والا باي ابسط حاجه خاطر العبد باش يكون لك ريكونيسون. يعني نهار اخر انت كي باش تطلبوا في حاجه ما ينجمش يقول لك ليه على خاطر انت عاونته قبل. دونك الفالور هذه مهمه على الاخر. وفما دوزيام فالور هي help others يعني نعاونوا بعضنا. احنا اون كوميونيتي الكلنا نجم نكونوا دي كونكورون ولا مانيش دي كونكورون مي الكلنا في نفس الحرب ديزون اللي هي الانتربرونيا. دونك نعاونوا بعضنا كل واحد يحاول يعطي حتى 10% من اللي نجم باش يطلع في الكوميونيتي اللي معاه. وفما الفالور الثالثه اللي هي ميك فريندز يعني نحن اون ايساي باش نوليو اصحاب باش بالحق نعاونوا بعضنا ونعطيو اللي نجموا معناها للكوميونيتي هذه واون ايساي باش نعاونوها. علاش انا حبيت بارطاجيهم لي فالور هذوما خاطر اون سوفون العباد تقول ما عنديش معارف ما نجمش نوصل ما نجمش اي عليه. فما عبد ولد عنده معارف فما حد ولد عنده معارف اعمل معارف. فما دي نوسيون تعلم بيهم مع العباد اللي هما باش يخليوك يولي عندك معارف. Et c'est très normal. Donc, فما des salons اللي نراوهم برشا. فما des événements كبار على l'entrepreneuriat. فما des séminaires, des congrès اللي تنجم أي عبد يبارتيسيبي فيهم و c'est gratuit زادا. ينجم بارتيسيبي فيهم من غادي il crée son réseau. Bien sûr يحاول كيفاش ديما يخلي une bonne impression للعباد وهذاك هو اللي باش يكون الريزو نتاعو نهار آخر. دونك أنا زادا جي بارطاجي ستارت اب جرايند خاطر
بالحق نحب اذا كان العباد الكل تعيش avec la même façon اللي tant que j'appartiens لاي كوميونيتي انا لازمني جيسي باش نعطي ونعاون الكوميونيتي هذيك حتى 10% من الوقت نتاعي ومن لي فور باش نحسن فيها. كي تحسن الكوميونيتي اللي انا ننتمي لمجموعه، انا ننتمي لمجموعه، كي تحسن المجموعه هذيك انا تبعتني المجموعه هذيك في ليدونتيتي نتاعي جو في بارتي. دونك كي تحسن المجموعه هذيك انا باش تحسن معاها. اي سي ابليكابل زيد على البلاد. دونك في تونس نحن كبلاد احنا الكلنا توانسه، اذا كان كل واحد يعطي شويه من وقته باش يحسن البلاد هو زاد باش يتحسن، باش يكون فيير نهار اخر انه يقول جو سوي تونيزيان، باش يكون فرحان انه هو تونسي. علاش؟ على خاطر تونس طلعت وصلت. دونك هذا الكل راهو ما يصيرش من غير ما نستناو انه فما ناس باش تحسن منها تونس، لا لا نحن نحسنوها بيدينا. علاش لا؟ فما كيما فما ناس وصلت نحن زاد نجمو نوصلوا. دونك هذا هو. دونك on a créé Factoria وبالحق c'est pas facile de créer une entreprise mais c'est une expérience اللي تعيشها طيارة على الاخر وتقوم فرحان كل صباح مالغري لي تشالنج اللي باش يعرضوك ولي اوبستاكل، وفما مليون اوبستاكل باش يعرضك. بيان سور ما لازمكش تقف عند المشكله، لازمك ديما تلوج اي حل، ما لازمكش تلقى مشكله لكل حل مي بلوتو بالعكس on essaie de trouver ديما دي سوليوشن. كيما فما ناس وصلت كيفاش وصلت العباد هذوكم انت زاد تنجم توصل، اي عبد ينجم يوصل. جوست لازم يكون فما فليكسيبيليتي، تبدا محضر روحك كي بديت في الاكسبيريونس هذيك اللي انت باش يعرضوك 1000 اوبستاكل، لازمك تكون عندك قابليه باش يعرضوك مشاكل. وبيان سور انت لازمك تعرف تتصرف معاهم. كي تجيك مشكله تاخذ المشكله نحطوها ما بيناتنا ونقعدوا نحلوا كيفاش نجموا نلقاو ولا حل. مش كي تجي مشكله ندخلوا بعضنا ونهزوا يدينا ونقولوا ليه الاكسبيريونس هذيا مانيش ماشيين فيها صحيحه. دونك اون دوا تروفي ان اوتر شومان. L'entrepreneuriat, راهو فما يقول c'est se jeter d'une falaise et créer un avion sur le chemin. معناها انت تطيش روحك وانت طايح تصنع طياره قبل ما تطيح وتكسر كراعك كيما نقولوها. دونك الحاجه اللي نحب نقولها الاكسبيريونس انتربرونيريال باهيه على الاخر وتري ديفيرونت من اي اكسبيريونس اخرى. انا باغ اكزومبل كيما قلت لكم ما خدمتش طول من قبل ما نتخرج جو مو سوي لونسي. فما ناس قالت لي لازمك اكسبيريونس قبل ما تخدم ولازمك تعمل لازمك تعمل حاجات قبل. قلت لهم انا ليكول اللي نعيش بها في مخي لا الحقيقه سي ديفيرون. علاش؟ على خاطر كيما نشوف العباد اللي توا خدمت، معناها العباد اللي تخرجوا معايا فار جينيراسيون ودخلوا يخدموا ils vont avoir une expérience نفسها pendant quelques années والاكسبيريونس هذيك تتعاود. باغ كونتر انا باغ اكزومبل نحط روحي 5 سنين، قلت 5 سنين هذوما جو في تونتي الاكسبيريونس اللي d'entrepreneuriat. si ça marche pas من بعد انا باش يكون عندي اكسبيريونس 1000 مره. قد ان انجينيور اللي تخرج وخدم 5 سنين في انتربريز، خاطر هو سيت اون اكسبيريونس اللي قاعده تتعاود. خدم عام عامين وبعد بدل من بلاصه وبعد بيان سور فما اللي يخرج لبرا على خاطر ما لقاش فرصته لهنا ويحس اون اوبورتونيتي برا. هي انا بور موا سي ديفيرون. بور موا ما نحبش نعيش في بلاد، ما نحبش نعيش اترونجي في بلاد اخرى. جو بريفير نقعد في بلادي نعيش وجيسي باش نحسن باللي نجم وجيسي دو بارتاجي اي حاجه افيك اي عبد باش نفيدو، بخاطر راك كي تفيد عبد راك انت باش تستفيد دونك اونتر بارتي. دونك ليكسبيريونس بالنسبه لي انا اني نعيش فيها توا في فاكتوريا وبعد اون فيرا ديسي 4 ans انا باش معناها نعمل ميزو بوان ونشوف اسكو جي في لو بون شوا جي با في لو بون شوا. وسيرتينمون خاطر باش يكون عندي اون اكسبيريونس في المانجمنت، اون اكسبيريونس في الكونتا، اون اكسبيريونس في الفيسكاليتي، اون اكسبيريونس في الريلاسيون كليون، اون اكسبيريونس في الكوميرسياليزاسيون، في حاجات كل. خاطر اذا كان شركه هي هذه انا كي باش نخدم فيها انا انجينيور باش نرى ان بتي كوان منها كها واللي هي التاش اللي تجيني وانا باش نخدمها كل يوم بوندون اكس اني. باغ كونتر اذا كان عندك انت اون انتربريز نتاعك باش تمس الحاجات الكل، دونك باش تولي تفهم في الحكايات اللي توا كنت نقول فيهم. دونك tu vas avoir 1000 fois plus d'expérience. Si ça marche pas بعد 5 سنين l'expérience هذيك تخليك راهو تنجم تخدم في بوست اقوى 1000 مره من انك خديت 5 ans d'expérience comme étant البوست اللي كنت تخدم فيه. فما حاجه اخرى زيد نحب نحكي عليها اللي هي علاش نربطوا في الخدمه بالدبلوم نتاعنا.
نجم تكون انت دبلومي في حاجه، ما الحاجه هذيك انت ماكش مغروم بها، انت ولا الحاجه اللي قريناها جينيرالمون تلقى روحك تخدم في 5 10% منها كهو في حياتك الكل. دونك الكارير نتاعنا كي باش نختاروها لازم نختاروا حاجه نحبوها. علاش؟ خاطر فما حاجه اسمها تقوم الصباح من فرشك تبدا موتيفي، مش تقوم الصباح فادد ما ماشي لها الخدمه، وكي تصير نص نهار تبدا تمشي تجري باش تفطر، وكي تصير الستة ماذا بيك حتى من 5:30 تهز دبشك وتروح. دونك لي بوان هذوما الكل لازم واحد يقعد ما بينه وبين روحه ويخمم فيهم. انا وقتاش نجم نكون فرحان، شنو هي الحاجه اللي نعملها باش نكون فرحان. راهو باش تخدم في كارير 30 سنه و50 و35 سنه و37 سنه كارير باش تقعد تعيش فيهم في نفس الحاجه. دونك لازم تعمل حاجه اللي تحبها واللي مغروم بها. وبالحق قومه الصباح والموتيفاسيون اللي تعيش بها راهي ما تتشريش بالفلوس. صحيح سي اون اكسبيريونس صعيبه من الاول لونتربرونيا، ولا اي حاجه تحب الحاجه اللي تحب تعملها، مي راهو فينالمون اهم من اي حاجه. وكان تحبوا نحكيو فلوس زاد نحكيو فلوس. اذا كان باش تخدم سالاريي انت في شركه نقولوا تخلص 3 ملايين، هذه معناها تسمى سالير باهي. في 30 سنه باش تدخل مليار و80 مليون، مليار و80 مليون هذوكم باش تخلص بهم فاتوراتك، الكريت، دارك، كرهبتك، الحاجات اللي باش تعيش بهم باش تخليوك تعيش. ساشون كو كان تو تونت اون اكسبيريونس انتربرونيال، المليار هذوكم تنجم تدخلهم في عام وتنجم تدخلهم زاده في شهر. دونك علاش لا واحد يجرب اون اكسبيريونس انتربرونيال. و en plus le terrain est très favorable توا في تونس avec Startup Act. بالحق تنجم tu postules sur le pré-label، اذا ما عملت حتى شيء juste عملت une petite étude للidée نتاعك فيها innovation فيها scalability، نجم tu postules sur le pré-label. si ça marche هكا vas-y انطلق، si ça marche pas نجم تشوف idée اخرى وما تقفش، عمرك ما تقف عند حتى obstacle. voilà donc كيما شفنا انه الاكسبيريونس انتربرونيال تخليك تعيش برشا حاجات صعاب، من الحاجات هذوكم راهو تخليك تتعلم برشا حاجات، تخليك تعرف برشا عباد، تخليك تتعلم كيفاش تتصرف في الغسره، كيفاش تتصرف فاس ان بروبليم. وبيان سور ان انتربرونور فما دي كومبيتونس اللي لازم ياخذهم، كيما باغ اكزومبل تشوف دي فورماسيون اون ليني، كيفاش تعمل ان بزنس بلان، كيفاش تو كري ليدي، كيفاش تفهم الفكره. اما لازمك كي تجيك فكره تحط روحك في بلاصه الكليون تاعك، شكون هو الكليون تاعي. هذاك علاش il vaut mieux voir ان كليون اللي تبدا به من الاول، حتى غراتويتمون. راهو نورمال انك تشري الكليون الاول نتاعك، حاجه عاديه، خاطر انت باش تربح منه لي بوزوان، انت باش تصنع له سوليوشن ليه هو بالضبط. خاطر انت بعد باش تعاود تبيعها لبرشا عباد كي اون لو ميم بروفيل ولا لو ميم بوزوان. دونك il vaut mieux واحد ما يبداش. تنجم تبدا تخدم وحدك بوغ افوار هكا ان بروف اوف كونسيبت، يعني ان بوتي برودوي اللي يظهر الفونكسيوناليتي برينسيبال نتاع البرودوي نتاعك، وبعد ان سيغتان مومون تولي تلوج على الكليون باش تكمل ديفلوبي سوليوشن تاعك وتكمل تخدم عليها. يعني لونتربرونيا هي اللي باش تخليك تنجم تعيش كيما انت تحب، على خاطر اي حاجه باش تخدمها راهي ليك انت، مش كيما تخدم في انتربريز تخدم عندك سالير فيكس. سي فري مرتاح، مخك مرتاح مورالمون، مي قداش باش يقعد مخك مرتاح؟ ديجا هاني نشوف انا في العباد اللي تخرجت معايا في نفس الوقت بعد 6 شهور 7 شهور يلقى روحه ما عادش قاعد يتعلم، يخرج من الانتربريز اللي يخدم فيها. علاش؟ على خاطر ما عادش فما اون اكسبيريونس جديده، ما عادش فما دي تشالنج اللي يعيش بهم. هذيك المشكله اللي تخلي العبد يدخل في يجي انكسيتي، يفد، يولي نهار يقوم بالسيف من فرشه ويولي يحب يروح بكري من الخدمه. هذاك علاش واحد لازم ديما دو نوفيل اكسبيريونس اللي يعيش بها، ما لازموش يشد اكسبيريونس يكمل بها حياته مسمار في حيط. لا، لازمك تجرب فرصه. علاش لا؟ ما فماش عبد، ما لازمك تجرب الساعه باش نجم توصل. خاطر اذا كان ما تجربش امبوسيبل باش توصل في الاكسبيريونس هذيك. سلوي كي نتونت ريان ريان. دونك الواحد ينجم ياخذ اكسبيريونس اذا كان يحب، ينجم يخمم في فكره اون باراليل، ينجم يجرب حتى اكسبيريونس اسوسياتيف راهو ماهيش بعيده برشا، على خاطر تلقى روحك تجير دي كونت، تجير دي كليون، تجير بليزيور شوز اون باراليل اللي هما باش يخليوك تقدم. دونك هذا هو. دونك بارابور الباركور بروفيسيونيل تحاول تو كري ton entreprise وتحاول زاده تو كري
اون باراليل فايده للكوميونيتي اللي انت معاها. فوالا دونك هذا هو الباركور بروفيسيونيل. واي اكسبيريونس راهو تنجم تجربها راهي باش ترجع لك بالفايده، كلكو سوا نجحت والا ما نجحتش والا سا بري دو طون باش تنجح. الحاجات هذوما كلهم يتعداو افيك لا فليكسيبيليتي وسع البال. الواحد يبدا كالم كي تجيه مشكله كي يجيه اوبستاكل يليسي باش يحلو كالمومون، باش يحاول يلقى شكون في الريزو نتاعو اللي نجم يعاونو، يحاول حتى يتفرج سور يوتيوب سور دي تيديكس والا يقرا كتب اللي هما باش يخليوه يتعامل ولا يلسانسبير ياخذ من افكار نتاع عباد نجحت. سبب با دير راهو اي فكره تنجح لبرا راهي باش تنجح في تونس، واي فكره نجحت في تونس راهي باش تنجح لبرا. يعني كي ترى انت دي زيكزامبل تاع ناس نجحت لبرا سي با توجور لو ميور اكزامبل، خاطر كل واحد عنده الفاسون نتاعو اللي باش ينجح بها. باهي كيفاش نعرفوا الفاسون اللي باش تخليك تنجح؟ هي انك تشوف، تقعد ما بينك وبين روحك تشوف انا فيش كومبيتون، شنو هي اقوى كومبيتونس انا قد فيها روحي. هكا تنجم تبدا الاكسبيريونس اونتربرونيال. انا شنو هي اقوى حاجه فيا، شنو هي راهو اهم ليدي سي لا بيرسون اللي تعمل في الفكره هذه. علاش؟ على خاطر نجم 1000 عبد عنده نفس الفكره ما فما واحد بركه اللي ينجح. شنو هو اللي يخليك انت احسن انسان تنجح الفكره الفلانيه؟ دونك سي لا ميم شوز. انت نمشيو توا بالمقلوب، تقعد انت تقول شنو هي انا فيش قوي، شنو هي اقوى كومبيتونس عندي، شنو هو انا الحاجه اللي نعملها حتى حد غيري ما ينجم يعملها، ومن غادي تنجم تبدا في الايدي. دونك تو ديفلوب على الكومبيتونس القويه اللي عندك، وهذيك هي اللي باش تميزي بها. على خاطر انت كانك كومبيتون في حاجه بالكدا افهم راك انت مغروم بها، دونك هذيك حاجه باش تخليك تعمل جو وتبدا فرحان في حياتك، وفرحان كي تخرج من فرشك كل صباح. فوالا باهي توا نحب نتعدى على البيريود دو كريز. نعرف الناس الكل توا في الدين وشادين ديارنا، واللي خدمته واقفه، واللي عنده برشا مشاكل، واللي سي تري نورمال. مي هكا هو العالم الكل هكاك على غالب، ما عندناش ماهيش بيدينا الحكايه. ان شاء الله تتفضل تري بيانتو. بيرسونيلمون نحنا كفاكتوريا في البيريود هذه on s'est lancé في un projet qui était l'initiative de l'ENISO, l'École nationale d'ingénieurs de Sousse. Donc je remercie بالحق si عارف المدب pour le directeur de l'ENISO pour l'initiative هذه. Donc عملنا un appel قال شكون يتطوع باش يخدم une machine نحنا نسميوها ريسبيراتور، من الاسم سي l'oxygénothérapie nasale à haut débit. دونك احنا تطوعنا كفاكتوريا ومشينا خدمنا الماشين هذيا اون كولابوراسيون افيك سبيطار فرحات حشاد لهنا في سوسه، ou en collaboration avec les professeurs de l'ENISO, avec les techniciens de l'ENISO, بالحق عندهم un apport كبير, ou bien sûr avec des étudiants de l'ENISO. Donc on était une équipe de 8 personnes اللي نخدموا صباح وليل، وفي 10 ايام وصلنا صنعنا الماشين هذه. الماشين هذه بالحق سيتي ان تشالنج باش نجم تتصنع، خاطرنا نخدموا في 16 ساعه في النهار ميزا با خدمتنا والحاجات اللي نعملوا فيهم. دونك سيتي ان ترافاي انورم، يعني خدمه شهر خدمناها في 10 ايام. خاطر ما نحب معناها مش نحن ابطال ولا حاجه كبيره برشا، مي بالحق خاطر امنا بالاوبجيكتيف هذيك. فما مسؤوليه اللي حسينا بها، حسينا اللي لبلادنا اذا كان نحن ما نخفولهاش وما نخدموش راهو ما فما حد باش يجيب لنا. هو تشوف هكا لونيون اوروبيان ما بينات بعضهم ما لقاوش بعضهم. دونك نحن علاش لا تونس ما تكونش انديبوندونت وتنجم تصنع وتخدم ليكيبمون ميديكال على روحها وتكون انديبوندونت وتعمل برشا حاجات. وبالحق فما لي زينيسياتيف اللي بداو في البلاد الكل، كو سوا اللي عاون بحاجات بساط ولا صنعوا حاجات. فما انورميمون دو بيرسون اللي كي سون موبيليزي للكريز هذه باش يصنعوا. فما بليزيور اوبورتونيست اللي دخلوا باش وحبوا يستغلوا العباد، وفما احتكار سي فري نشوفوا فيه ساس لا نيجاتيفيتي نطيشوها ورانا، مي اون اسي نوصلوا للحاجات البوزيتيف. احنا شنو نجموا نعملوا للبلاد توا، واي حاجه راهو تنجم تعملها راهو عندها امباكت كبير نهار اخر. دونك نحن كي وصلنا صنعنا الماشين هذه، وصلنا تستيناها في السبيطار تاع فرحات حشاد، وبيانتو باش نتعداو للديفيسيون جدد من الماشين هذه باش نحاولوا نحسنوا فيها. وبيان سور توت ليكيب بالحق اللي خدمت نشكرهم على الاخر، جو لي فيليسيت. صحيح جو في بارتي دو ليكيب، اما
بالحق العباد الكل اللي شاركت في الخدمه هذه كل واحد عنده الغول نتاعو واضح ومنظم، وهو هذا اللي خلينا نجموا نوصلوا نابوتي ان ريزولتا. صحيح هذايا توا في بيريود دو كريز، اما اهم من هذا الكل هي البيريود اللي بعد الكريز. ديما نعرفوا اللي بعد ما فما كريز ديما تصير فما حاجات جدد. هذيا توا فرصتنا، خاطر العالم الكل وقف. توا فرصتنا كتوانسه باش نوليو دولة مصنعة، باش نوليو دولة انديبوندونت، باش نوليو دولة عندها الاكتفاء الذاتي نتاعها في الحاجات الكل. اون ديبون بلو دو بيرسون من حتى بلاد اخرى، لان نجموا نصنعوا وعندنا الامكانيات. لي زانجينيور نتاعنا، لي كومبيتونس نتاعنا هما اللي برا قاعدين يصنعوا لنا، واحنا نجيبوا من عندهم في لي تكنولوجي اكسيتيرا. علاش ما نقعدوش في بلادنا ونخدموا بلادنا؟ خاطر بالحق لي كومبيتونس موجودين توانسه. معناها اون ان سيستيم ادوكاتيف باهي واللي خارج دي كومبيتونس. بيان سور فما ديما لوتونومي نتاع العبد هي اللي تخليه يقدم، وقديش هو مغروم بالحاجه اللي يعمل فيها. حاجه راهو ما نحبهاش ما نعملهاش، فمش حاجه تبليجيني باش نعمل حاجه ما نحبهاش. كلكو سوا شنيا. نجم نكون مغروم بالفوتوغرافي، نحب نعيش حياتي فوتوغراف، جيسي دو كريي حاجه اللي تنجم تعيشني بالفوتوغرافي. ماهيش حاجه صعيبه، سي با لا مير افوار مي سي تري فوزابل. سي اسي كومبليكي مي سي تري فوزابل. باهي دونك كيما قلنا البيريود دو كريز هذه هي اللي باش ظهر التوانسه الصحاح على حقيقتهم، هي اللي باش تظهر توا تونس كيفاش باش تولي بعد الكوفيد. دونك علاش لا اي واحد توا هاو بيريود كونفينمون، علاش كل واحد ما يقعدش هو توا في دارو يخمم في فكره يليسي باش يتعلم لي كومبيتونس انتربرونيال، ويبدا يعمر حتى في البريلابيل ستارت اب اكت ويشوف اون ايكيب وينجم يخدم. توا عندنا برشا وقت، وجو فوز اسيغ راهو الحاجه اللي تتخدم في 6 شهور وفي عام رانا نجموا نخدموها في جامعه. جوست امن بالاوبجيكتيف نتاعك، جوست تعرف تو كري لي ريسورس اللازمين باش نجم تصنع الحاجه هذيك ولا باش نجم توصل للريزولتا هذيك. نحبوا بالحق بعد الكريز هذه نشوفوا حاجات تطلع اللي عمرنا ما استنيناها، نحبوا دي سوربريز. كل واحد توا شدد في داره، نحب العباد الكل كل واحد يليسي باش يحضر الحاجه اللي نجم يحضرها باش بعد الكريز احنا نشوفوا كيفاش باش تترشق تونس. تترشق سور لو بلان تكنولوجي، سور لو بلان سور لو بلان ستارت اب. بالحق توا معناها لو تيران اي تري فافورابل، ما فماش علاش. كيما قلنا انترنت موجوده، نجموا نتعلموا. لو تيران في تونس افيك ستارت اب اكت موجود، العباد كي اون دو ليكسبيريونس موجودين، ils peuvent nous inspirer، ينجموا يعاونونا، ينجموا نشوفوا فيهم، نجموا نشوفوهم معناها ونسبلوهم ونحكيو معاهم سامبلومون سور فيسبوك ولا سور لينكدين ولا حاجه. دونك bientôt, Inch'Allah, في Startup Grind, on va lancer un programme de mentoring pour encourager l'abed, pour donner des compétences à l'abed pour la création de leur startup. Donc, je n'abdéo de la création, de l'idéation, de l'idée qui fait JIM, Business Design Thinking, حتى لين نوصلوا لللوفي دو فون الاولى اللي هي باش تدخل منها فلوس ولا باش تدخل منها ان انفستيسور، وباش نتعداو زاده كيفاش تبريزونتي البروجي نتاعك، كيفاش تعمل ان بزنس موديل كانفاس، كيفاش تعمل ان بزنس بلان، كيفاش شنو هما لي زورغانيزم داكومبانيومون وداكسيليراسيون اللي موجودين في تونس. هذوما الكل باش يكونوا نورمالمون avec Startup Grind Tools très bientôt. Voilà. Donc, on essaie de mettre en place les compétences اللي نسحقوهم، وبالحق راهو اي عبد عنده دي كومبيتونس ما هم عند حد. دونك جوست لو سكري في انه كيفاش يعرفهم. انا شنو هي الكومبيتونس نتاعي، شنو هي اقوى كومبيتونس عندي. جيسي باش نسال العباد اللي يعرفوني بالكدا، اللي سورتو اللي خدمت معاهم اكثر من دوتر ريلاسيون، على خاطر هما اللي يعرفوني في الخدمه كيفاش، يعرفوني كيفاش نتصرف، ينجموا يعطوني ان فري فيدباك. فوالا دونك فما حاجه اخرى زاده كيما فما انيشيتيف زاده دو لانيتي هذيك تكون بالحق. جو سالو انورميمون هذيك هاكا موجوده غراتويتمون ليكم العباد الكل باش تنجم تاخذ دي كومبيتونس اللي نجموا يخليوك انت تعرف تخدم، تعرف كيفاش تبدا، تعرف لي بروسيدور اللي لازمينك، تعرف الحاجات اللي تستحقهم باش تخلق une entreprise. Tu réponds à un besoin, voilà, tu crées le besoin. Donc, هذوما الحاجات الكل
اللي باش يخليوك انت تعيش ما بينك وبين روحك. بالحق رانا ما جيناش للدنيا هذه باش نخلصوا فاتورات ونمشيو على رواحنا، نحن جينا للدنيا هذه نخليو ان امباكت، نخليو بصمتنا قبل ما نخرجوا منها، على خاطر حياتنا قصيره راهو. ويا كان بروبليم ان نجموا نبداو ان نتيحوا ونتعلموا ونغلطوا، وكان ما مشيتش الفكره الاولى نجربوا الفكره الثانيه، ولا نحسنوا في الفكره الاولى ونشوفوها بفاسون اخرى. بالحق راهو 90% من لي ستارت اب يبدا افيك اون سيغتين فيزيون، بعد ان سيغتان مومون يبيفوتي. اش معناه يبدا يخدم على حاجه بعد يبدل، والا يكون يفيزي مارشي معين بعد يبدل مارشي اخر. هذه الكل لازم واحد يكون فليكسيبل، يقبل انه نهار من نهارات كي بدا البروجي نتاعو ينجم راهو يبدل، ينجم يدور، ينجم يكبر، ينجم يحل حاجه اخرى اللي باش تخدمه زيد اون باراليل. دونك واحد لازم ديما مخه يخدم، ديما يغزر القدام، ديما يليسي دافوار اون فيزيون بارابور لونتربريز نتاعو، اي سورتو ياخذ فيدباك. يقول لك ما نحكيش عندي فكره ما نحبش نحكيها لحد. اي كان نحكي انا بالنسبه لي، اذا كان حكيت فكرتي لحد ومشي عملها ونجح بها هو يستحقها اكثر مني. انا بيرسونيلمون نحكي الفكره نتاعي باش ناخذ فيدباك من عند العباد، باش نشوف شنو رايهم، اسكو هما يحبوا نهار اخر يكونوا لي كليون والا يراو عندهم اون سيرتين فيزيون. خاطر دوك الحاجات هما اللي باش يخليوك تخمم ويخليوك باش تقدم. خاطر ساعات احنا تجينا فكره نقولوا هذه هي اقوى فكره في العالم واللي باش تبدل العالم، اون تومب امورو دو ليدي. تومبي امورو دو ليدي مشكله، هي اختيره، هي تموتيفيك سي فري، اما اختيره برشا على خاطر ما تخليلكش الكاباسيتي باش انك تنجم تبيفوتي، باش تخليك انك تنجم تبدل ليدي هذيك وتمشي تخدم على ايدي اخرى. هذيك علاش اهم من ليدي سي لا بيرسون ولا ليكيب اللي ورا ليدي هذيك، على خاطر ذوكم هما باش تكون عندهم قابليه، باش تكون عندهم لا كاباسيتي باش انهم كي يتحطوا قدام مشكله يعرفوا يحلوها. كي يحاولوا ياناليزيو المارشي نتاعهم، شكون حتى كان سي ساماخ شكون قاعد يشري من عندي في لي برودوي نتاعي، دونك نشوف علاش قاعد يشري وعلاش كاتيجوري اخرى اللي انا حبيت نبيع لها ماهيش قاعده تشري. وجيسي ديما دادابتي ونعمل بليزيور زيتيراسيون على لي برودوي نتاعي باش نحاول نحسن في البرودوي هذا. دونك اون غرو نحب نعمل ان بتي بوين. دونك كيما بدينا باركور اكاديميك، نحب ناكد انه الباركور اكاديميك وحده عمره ما كان كافي، على خاطر بارابور ان ريكروتور. انا تحطيت في سيتواسيون نحب نحكي ليكزامبل هذايا. هبطنا كيلكو سوجي دو بي اف في البيريود الاخرى، اون ا يو اكثر من بريسك 200 كانديداتور. اما كيفاش تو فا لا ديفيرونس؟ حط ديما روحك كي باش تصب سي في، حط روحك في بلاصه لو ريكروتور. شنيا اللي باش يخليه يعرف يخليني انا في مخه كيفاش باش شنيا يخليه هنا يكلمني؟ دونك سي سكي فا فيغ لا ديفيرونس. كان بعثوا 20 سي في من 20 عبد قارين مع بعضنا في نفس البروموسيون، شنيا الفرق ما بيناتنا؟ الفرق ما بيناتكم هو الحاجات اكسترا يونيفرسيتير، لي كومبيتونس اللي انت تعلمتهم ابار قرايتك، وهذو ما تنجم تعلمهم حتى دي كور اون ليني، مش لازم تدخل في اسوسياسيون. مالغري الاكسبيريونس كبيره برشا، خاطر تعمل لك برشا ريزو، تعلمك برشا دي كومبيتونس، والخساره اللي باش والمشاكل اللي باش تعيشهم في وسط اسوسياسيون ولا في وسط كلوب ما همش خساره كبيره كيما في لونتربريز نتاعك. خاطر وقت تولي تحكي خساره نتاع فلوس، مي باغ كونطخ في اسوسياسيون انت غادي باش تتعلم. دونك تنجم تدخل في اسوسياسيون تتعلم حاجات، تعمل اغلاط، تحط اون استراتيجي، تحاول تتصرف مع عباد، تحاول تدخل فلوس للكاسه، كيف باش تتعامل معاهم الفلوس هذوكم، كيف باش تتصرف فيهم، ومن غادي تاخذ لي كومبيتونس هذوكم. كيف لو بوين الاخر سي لي كومبيتيسيون اي لي تشالنج. خاطر انت كي باش تتحط افيك اون ايكيب، فما اون ايكيب نجم تكون ما تعرفهاش جمله، راهو باش تخدم معاها بوندون 48 اور، لازمكم تخرجوا ان برودوي وتبريزونتيوه قدام جوري باش نجموا تربحوا الكانيوت اللي موجوده. دونك لازم انت 48 اور هذوكم تعتبرهم بريود كبيره وتعرف تتعامل معاهم. يكون فما كل واحد من ليكيب عنده التاش نتاعو واضحه، فولا ديفينيسي من الاول. ديما بيان سور اصعب من الخدمه هو تحضير الخدمه، باسكو بروجيكت مانجمنت. دونك كل واحد شنو هي التاش نتاعو وشنو هو باش يعمل توا في الوقت هذا. دونك تاخذ باغ اكزومبل ساعتين كل واحد يبدا ديفلوبي البارتي هذه، ومن بعد ساعتين نعملوا ريونيون، نعملوا بوين، نشوفوا كل واحد كيفاش ينجم يقدم. وبيان سور باش تربح في الكومبيتيسيون والا ماكش باش تربح، ديما تو اسي باش تخرج الحاجه الباهيه. حتى ربحت
اسي باش تشوف شنو انت تعلمت. ميزا بار ربحت سي بيان خاطر هي سي اون كومبيتيسيون، دونك انت ربحت بارابول للعباد اللي موجودين غادي، معناها فما دي زيدي يربحوا في دي كومبيتيسيون وانا عشتها بيرسونيلمون، مي سور لو مارشي il valent زيرو، ما فيهم ما عندهم حتى فالور. في كومبيتيسيون خاطر سي اون ايدي مزيانه وعرفت نبيعوها باغ اكزومبل قدام جوري، مي كون tu viens sur le marché ما فما حد يحب يشريها. دونك لي كومبيتيسيون يعني تتعلم منهم كيفاش تعمل ايدي، كيفاش تخدم، كيفاش في ستريس هذاك انت تعرف توصل، كيفاش كي ما توصلش للريزولتا الاخراني تعرف تعمل تعرف تماكيه هكا وتعرف تبريزونتيه قدام جوري. خاطر نهار اخر انت جو بريزونتي قدام ان انفستيسور كي تخدم اون ايكيب، نهار اخر عندك اون ايكيب اللي معاك باش تخدم معاها كو سوا في لونتربريز نتاعك ولا في اونتربريز اخرى ولا في اسوسياسيون. دونك هذا الكل باش يخليك تتعلم انت مربوط بوقت لازمك تحترمه، تعرف كيفاش تعمل لو بوين كل وقت وتشوف لافونسمون تاع كل واحد باش تحاول تنجم تقدم. وزيد فما حاجه اخرى في لي كومبيتيسيون سي كو تاخذ فيدباك وقت الجوري يسالك ولا يسي دو تشالنجي، راهو هذيك سي ان فيدباك لليدي اللي انت جيتها وخدمت عليها بوندون بليزيور زور ولا بليزيور جور ولا بليزيور زاني. ونهار اخر كيف سي لا ميم شوز كي باش تتحط قدام ان انفستيسور، مي لا ديفيرونس سي كو هو باش يدفع لك من جيبو، جوري وقتها جوست جايبينو سي ان انفيتي جاي باش يسالك il va juger ton travail. mais نهار اخر ان انفستيسور لازمو بالحق كونفانكو وانت تظهر لي انت تو ميتريز الحاجه اللي تعملها. هذاك علاش لازم واحد يبدا باقوى كومبيتونس عنده، يبدا باللي كومبيتونس اللي عنده وهما من غادي يخرج بالليدي اللي باش يخدم فيها، باش كي يحكي على ليدي نتاعو الا ميتريز يبدا فاهم الحاجه هذه الكل. راهو كونت اون دي كومبيتونس سا فو با دير قرايته، نجم تكون كومبيتونس خذاها في حاجات اخرى ولا تعلمها وحده ولا تولد بها. دونك الحاجات هذوما هما اللي يخليو عبد يقدم. باهي دونك كيما قلنا باركور اكاديمي واحد ما يلزمش يخرج منه صفر اكسبيريونس، سي نورمال لو مارشي دو لومبلوا ديما تلقى لي زوفر دو لي دوموند معناها لي زوفر دومبلوا تلقى فيهم لازم اكسبيريونس. اي ما انا تخرجت باش نعمل اكسبيريونس لازمني نخدم، باش نخدم لازمني اكسبيريونس، ليكواسيون هذه ما تركبش. دونك شنو هو الحل؟ واحد il essaie de faire une petite expérience وهو مازال قاعد يقرا، il essaie de faire une petite expérience associative ولا حتى ينجم يخدم بار قرايته حتى يخدم في سنتر دابيل اون ميتان ولا حاجه. راهو سي اون اكسبيريونس اللي باش تعلموا كيفاش تبيع، سورتو راك تبيع في تليفون سي تري ديفيرون من انك تبيع اون فاس، يعني تبيع في تليفون اصعب من انك تبيع اون فاس خاطر ما فماش لو كونتاكت، ماكش ترى في العبد اللي قدامك كيفاش يتصرف لي رياكسيون تاعو. دونك اي بتيت اكسبيريونس راهو تفيدك، اي ايشيك في حياتك راهو يفيدك، معناها تنجم تعاود عام في قرايتك، تنجم تفشل شركه نتاعك، تنجم تخسر حاجات في حياتك، ما هذوما الحاجات الكل هما اللي باش يخليوك تتعلم وباش يخليوك تقدم. جوست انت تعرف كيفاش تتعامل معاهم. سي فري باش تتغشش وباش تفد وباش تقول شبيني انا ما عرفتش نتصرف وانا غلط وانا عندي مشاكل وكل، مي ان سيغتان مومون لازم تعمل لو ريكول وتقول شنو اللي خلاني ما ننجحش في الحاجه هذه، وهذيك هي الليسون اللي باش تخرج منها وباش تعرف الديفو وين، وكو سوا تحاول تحسن الحاجه اللي فشلت والا تحاول تو راتراب سا افيك اون اوتر ايدي والا تخدم على بليزيور ايدي. وبالحق ميزي سور لو نيتورك، معناها ميزيو على العباد اللي تحاولوا تعرفوهم. اي عبد في الدنيا هذه ايسي حتى باش تعاونوا بكلمه بفكره بحاجه هو راه نهار اخر باش يفيدك، وينجم زيدا يعطيك جمله تخليك تخمم في حاجات اللي انت باش تكمل تعيش بهم ولا باش يجيبوا لك افكار جديده اللي باش يخليوك تتعامل افيك دو نوفيل فاسون مع دي بروبليم. دونك اون ايسي باش نعرفوا برشا عباد ومن غادي نعملوا معارف، ما نخفوش ما عنديش معارف ما نجمش نقدم، هذه ما فماش عبد ولد ما عندوش معارف، بالحق نحب نعاودها الحاجه هذه. فوالا دونك باركور اكاديميك مهم برشا كي نخرج منه باكسبيريونس. باركور بروفيسيونيل كيما قلنا فما دو زيكول يقول لك اعمل اون بيتيت اكسبيريونس ومن بعد حل لونتربريز نتاعك، وفما اللي يقول لك نجم طول تحل وبعد خذ الاكسبيريونس هذيك وخلي روحك وقت. سي ليكول اللي انا نخمم بها. فوالا باركور بروفيسيونيل بالحق سي ان شوا، راك عارف باش تعيش تخدم في الحاجه هذيك بوندون 30 35 40 طون في حياتك، دونك لازم الشوا يجي من الاول. يسالش تنجم تجرب حاجات،
شوف سيتواسيون تاعك. انا بيرسونيلمون من الحاجات اللي خليني نبدا بكري جي با دونجاجمون في حياتي، جو مو بيرمي يعني نقعد 6 7 شهور عام من غير سالير و جو في افيك لو مينيموم، وعلى حساب اني جو ديفلوب لا سوليوشن افيك لو كليون. دونك هذا كل واحد قد ما يقدم قد ما تزيد تصعب عليه الحاجه، سورتو اذا كان خدم يستانس مع سيغتان نيفو دو في اللي بعد ما ينجمش يتيح عليه. اما هذا الكل هذا كل يخليك تقدم. Voilà, donc je vais le parcours professionnel qui m'a dit, quand on a lancé Factoria, c'est une expérience qui on espère تنجح وتوصل. واحنا jusqu'à présent فما ديما des pistes القدام، que ce soit des petites levées de fonds ولا des programmes d'accélération اللي احنا دخلنا معاهم ولا des partenaires ou de nouveaux clients. Donc voilà, Factoria اليوم كما قلنا تخدم في الدومين دو لاندستري 4.0، يعني نمشيو المعامل نركبوا له توت ان سيستيم اللي باش يعوض خدمه environment management system manager، يعني اذا كانوا مسرتف ديجا ايزو 40001 ولا 50001 نحن نخليو له لو سيستيم تاعو ديما يدور وديما يتحسن، ونقصوا له في الكونسوماسيون ديليكتريسيتي او اي غاز، ونخليو له زاد ديما يحترم في لي نورم international تاع l'environnement. Là c'est une exigence de leurs clients, surtout les industries اللي تبيع à l'étranger. Voilà, donc بالحق هذا هو le parcours professionnel. كما قلنا ميساج كري اون انتربريز واخسر واغلط وصلح في المره الجايه وحسن واعمل ايدي جديده واخدم افيك اون اوتر ايكيب، ولي بارتنير راهو يجيو وحدهم قد ما انت تخدم على البراند نتاعك. فما زاد حاجه ما لازمناش ننساوها، سي البيرسونال براندينغ، يعني انت كوم بيرسون ميزا بار تخدم على البراند نتاع لونتربريز نتاعك، زاد تخدم على البراند نتاعك انت كوم بيرسون. يعني تو اسي سور لينكدين دو بارطاجي لي اكسبيريونس اللي انت تعملهم لي كوم بيرسون باش pour créer une communauté autour de toi comme personne. يعني فما ناس تولي تفولوي فيك، تحب تعرف انت شنو قاعد تعمل، تولي كان فما une proposition de partenariat يجيوك ليك انت ديريكتومون، وهذا هو. Voilà, donc كما قلنا كما انت tu fais partie d'une certaine communauté، on essaie ديما باش ننفعوا الكوميونيتي هذه، الكوميونيتي اللي انت دخلت لها que ce soit association تحاول تنفعها تحاول تحسن فيها. La communauté d'entrepreneurs, tu essaies de donner 10% من وقتك، راهو ماهيش حاجه كبيره، معناها tu essaies de donner. علاش جاني j'appartiens à une communauté كي انا نحسن فيها راهو انا باش نتحسن معاها. هذايا سي ابليكابل زاده بور نوتر بيي. جو ريبيت، بالحق تونس بلادنا اذا كان كل واحد يعطي شويه ايفور منه باش يحسن البلاد، راهي تونس باش تولي في ليفل اخر. دونك هذا هو. J'espère نكون فدت عباد ولا j'ai inspiré عباد حتى شوية. En tout cas, vous pouvez me contacter si vous avez besoin de quoi que ce soit pour des détails ولا حاجة à tout moment. كيما قلت لكم شوفوا la page de Startup Grind Source. Vous pouvez, on va bientôt lancer un programme de mentoring كامل pour ouvert à tout le monde gratuitement, de l'ideation jusqu'à la première levée de fonds. تعديو بالcréation juridique، تعديو les étapes primordiales الكل باش تنجح الستارت اب نتاعك. Voilà, donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à les écrire ou je réponds voilà, tawa. Sinon, je vous remercie, je vous félicite. خاطركم حضرتوا déjà c'est un pas اللي comme انتوما le fait انكم تتفرجوا في les lives de l'ANETI، ça veut dire que عندكم une certaine volonté باش نتحسنوا باش نخدموا باش نعملوا اي حاجة. Voilà. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser tawa sur le live. Je trouve pas de questions à l'akhir. Ok, bah, avec plaisir. بالحق من غير ما تقولوا لي merci. Donc كيما قلت انا ديما avec l'esprit يعني نحاول نحسن الكوميونيتي حتى عباد. انا déjà je fais des formations pour des associations, pour des clubs. Startup Grind Sous, Startup Grind Grind Sous. Voilà. كما قلت لكم je suis toujours là, je fais des formations gratuitement pour des associations, pour des clubs. J'essaie de partager
j'essaie de partager les connaissances اللي عندي la vision اللي عندي avec les personnes علاش خاطر هذوكم عباد نهار اخر باش تولي دي ستارت ابور باش يدخلوا في الكوميونيتي دونتربرونور ولازم الكوميونيتي هذيك تكون حيه وتكون ديما الفوق باش نحنا نجموا نطلعوا من بعضنا وفوالا تدخل لنا على اسم الباج فوالا كيما قلت ستارت اب جرايند GRIND سوس. Voilà, si vous avez d'autres questions, c'est maintenant, je suis à votre disposition. Ok, donc si vous n'avez pas de questions, il n'y a aucun problème. En tout cas, je suis disponible. Si vous avez des questions, vous pouvez m'ajouter sur LinkedIn ou la haja. Donc, كيما قلت لكم أمن بروحك خمم جيب فكرة شوف روحك فوش كوي قبل كل شيء اقعد ما بينك وبين روحك قول أنا فيش تيارة ومن غادي تنجم تبدأ l'expérience entrepreneuriale نتاعك وتعامل مع أي برودوي مش ككونسوماتور مي بالعكس comme étant un entrepreneur يعني تشوف un produit تعامل معاه en tant que كيفاش تبيع كيفاش توصل كيفاش تصنع هذوما لي كيسيون هما اللي يخليوك تخمم ويخليوك ديما عندك ليسبري كريتيك هذاك كان عمل حاجه هايله ويمكن بيعها خير ولا كان بدل في الامبالاج راه بيعها ازين ولا كان تشوف ساعات حاجات سور لي ريزو سوسيو تقول تيان ولا ياسر فكره باهيه فوالا هذا هو ان غرو Comment on peut être en contact futur pour les conseils et des idées? Voilà, Emin Rkhis, AMINEREKHIS. Vous pouvez m'ajouter sur Facebook, voilà, sur LinkedIn, où je réponds à vos questions si vous avez besoin, bien sûr. Ou voilà, merci beaucoup. Je remercie l'ANETI, je félicite l'ANETI à la khidma اللي تخدم فيها. Ou bon courage à toute personne اللي تخمم باش تحل اون انتربريز وراهو هكاك باش تونس تطلع وبالحق فما اون اكسبيريونس ديجا جو فو بارطاجي سا يا l'ACD c'est une association à Monastir qui nous a invités en tant que start-upper pour négocier avec les ممثلين من ويب شعب باش نحكيو على اللوا نتاع ستارت ابات وشنو الحاجات اللي لازمه بور لي ستارت ابر وكل دونك بالحق وقتها اون ايتي 6 ستارت اب ما فماش من لي دومين بريوريتير نتاع الدوله ما فما حد موجود يعني فما دومين نتاع الترونسبور فما شكون حل مشاكل نتاع الترونسبور فما شكون حل مشاكل في الفلاحه فما شكون حل مشاكل الديجيتاليزاسيون نتاع الادارات والبلديات فما نحن حلينا مشاكل التلوث ومشاكل نتاع الجيستيون دينيرجي والكونسوماسيون الكتريسيتي وفما شكون في الدومين نتاع الصحه دونك بالحق جيت نغزر افيك 6 ستارت اب كهو شوف قداش من مشكله تحلت لبلادنا دونك بالحق امنوا برواحنا نخدموا سي بالحق نخدموا على رواحنا ما ناخذوا في حتى اوبستاكل et je vous remercie énormément على الوقت اللي خليتوه باش سمعتوا لو بارتاج هذايا و bon courage وبالحق le terrain est très favorable و c'est maintenant ou jamais بعد الكوفيد لازم العباد الكل تحل تخرج بدي زيدي on cherche des surprises après la crise هذايا باهي فما une question ça fait tac voilà انا تو دكتورونت الكترونيك انتيليجنس ارتفيسيال اللي هو دومين جديد في تونس نحب نحل ستارت اب مي خايفه انا حكايه سالير فيكس ما تعجبنيش فوالا دونك اذا كان عندك اون ايدي واضحه وفيها انوفاسيون فيها سكيلابيليتي حتى كان ما فيهاش اعرف فاش تبيعها راهي الانوفاسيون مش لازم في البرودوي تنجم تكون الانوفاسيون في الفاسون اللي بعت بها الانوفاسيون تنجم تكون في ديفيرونت حاجات مش لازم نجيب فكره جديده اما ليه فكره جديده راهي صعيب علاش خاطر فما حد يعملها سور لو مارشي وديجا لا كونكورونس راهي باهيه خاطر على خاطر le fait انه فما دي concurrents ça prouve انه فما le besoin sur le marché اما كي تبدا وحدك سي ان بو
ديفيسيل باش تخلق لو بوزوان عند الكليون ولا باش تظهر لو بوزوان حتى اذا كانوا موجود. دونك باغ اكزومبل صافي باش نجاوب على سؤالك. دونك خمم عمل اون ايدي انوفونت ايسيك في باش تردها انوفونت كو سوا في البزنس موديل نتاعك ولا في الفاسون اللي باش تبيع بها ولا في البرودوي في حد ذاته. شوف كيفاش الفيزيون نتاعك، شوف كيفاش تخلي ليدي نتاعك سكيلبل، كيفاش نجم تطلع. وهذه هي. وبوستولي على البري لابيل. بري لابيل ستارت اب اكت، تدخل startupact.tn حط بوستولي بور لو بري لابيل وابدا عامر لو فورمولير نتاعك. بيان سور بوستولي لو بروميير خاطر يتحل كل شهر لو بروميير ولي بلاس سون ليميتي دونك يفو ميو لو بروميير مع مينوي انت تعمر لو بري لابيل سابميتي و فوالا. دونك اذا كانك انت توا تخدم نجم تاخو ان كونجي سون سولد بوندون عام اذا كان في بريفي، عامين اذا كانك في ليتاتيك، وتمشي تخدم على ليدي نتاعك. واذا كان خديت لو بري لابيل ديكو تعمل لا كرياسيون تاخذ لو لابيل ستارت اب اكت، وتنجم زيدا تاخذ اون بورس دو في اللي تتراوح ما بين مليون و5 ملايين بوندون عام اللي كنتي ولي كوفونداتور نتاعك بيان سور سولون لو سالير اللي كنت تاخذ فيه انت. ومن غادي هاي تحلت المشكله. واذا كان بعد عامين سا مارش با هاك خديت انت ولا بعد عام هاك انت قاعد تعيش بساليرك مليقل، وبعد العام هذاك سي سا مارش با تنجم ترجع تلقى بلاصتك تستنى فيك خاطر انت خديت ان كونجي سون سول puisque tu as le pré-label Startup Act. Si vous avez d'autres questions, n'hésitez pas. Sinon voilà, après on a quelques minutes نجمو نكملوهم si vous avez. N'hésitez pas à اسألوا. Je sais pas si j'ai oublié de سؤالك. Ça fait عم بالحق c'est maintenant ou jamais. عادة توا le terrain est très favorable. Déjà فما أقل concurrence، فما شوية ما أقل. donc توا فرصتك باش نجم تخدم وتلانسي ستارت اب نتاعك وتنجم زيادة من الاول تو اسي باش كانك انت تخدم تحاول تو اسي تخلي وقت كل نهار جونغ 3 زور ولا 4 سوايع بعد الخدمه تخدم عليهم على الستارت اب نتاعك بشوي باش تعمل لك ترانزيسيون ما بين خدمتك اللي تخدم فيها توا وبعد الستارت اب نتاعك هكاك تربح شويه، تربح من بيريود في حياتك وانت تخدم. Voilà. Donc je vous remercie encore une fois, je remercie l'ANETI, je vous félicite encore une fois, bon courage et à bientôt si vous avez des questions la haja. وكما قلت لكم critères de start-upper. Voilà, critères de start-upper en fait ما فماش des critères spécifiques pour un start-upper mais à mon avis كما قلت قبيله لازم فهم روحه يعرف شنو هي الاقوى كومبيتونس عنده باش هذيك تكون لاتو نتاعو كي باش يبيع البرودوي نتاعو. فما دي كومبيتونس اللي يبداو موجودين عندنا واحنا ما نعرفوهمش الا ما نتحطوا في دي بيريود دو كريز. يعني لي سوفت سكيلز اللي عندنا تنجم تتعلمهم تحضر دي فورماسيون ما تحس روحك ما تعلمت شيء اي سي توجور لو كا كي تحضر في فورماسيون دو سوفت سكيلز. اما كي تجي سور لو بلان براتيك مره الاولى ثانيه ثالثه تحس روحك قاعد تتحسن dû à la formation اللي عملتها ولا للبراتيك ولا tu as essayé de faire le feedback اللي كنتي. والحاجه الاخرى زاده لازم بالحق ان ستارت ابور راهو مادد وجهه باش ياكل كفوف جو لو دي بيان بالعاني جو لي دي وهو قداش يستحمل. معناها انت لازمك تعلم تقبل اي غلطه اي مشكله كي يجيك ان اوبستاكل لازم تكمل ما لازمكش تقف عليه لازم تشوف الاوبستاكل هذاك علاش جاي وكيفاش انا نجم نلقى له حل. ومن الاول تحضر روحك باش يعرضوك مليون اوبستاكل على خاطر انت باش تلقى روحك افيك لي مويان دو بور اللي هما بساط برشا ولازمك تخدم الحاجات الكل نتاع لونتربريز اللي شركات يخدموا فيها دي سونتين دو بيرسون. اما نورمال باش تبدا من الاول بشويه بشويه صغير وبعد تمشي وتكبر. دونك فما دي كومبيتونس تتعلمهم بقرايتك، فما دي كومبيتونس تتعلمهم وحدك، فما دي كومبيتونس تتعلمهم في دي كومبيتيسيون اي دي تشالنج خاطر بالحق سي امبورطون. و ان بلوس كيما قلت احمد فما ديجا ديما الفكره نتاع نتعامل مع اي برودوي نراه كوم ايتون انتربرونور اي نون با كوم ايتون كونسوماتور. انا ما نقول علاش يقولوا الفكره تجيب فلوس شنو رايك فيها المقوله وي الفكره تجيب فلوس جوست ما لازمش تقعد فكره لازم تتعدى للبراتيك خاطر الناس كل عندنا افكار مي ساعات ما نعرفوش كيفاش نبدا ولا كيفاش نخليها تنجح ولا نجم نبدا ما نجمش نوصل.
مي هذا الكل راهو سي نيجاتيف. دونك سي فري الفكره تجيب فلوس، ما فماش ان انتربرونور ما بديتش بفكره معناها جيتو اون انتربريز كادو من عند عبد. دونك سي نورمال لازمك فكره باش تنجم تبدا بها. والفكره هذيك كيما قلت ديبان منك انت. قبل الفكره اللي لا بيرسون اللي تخدم عليها، يا لا كومبيتونس اللي لازمك تاخذهم باش تنجم تحسن في روحك وتاخذ لو ماكسيموم دو كومبيتونس. ولازم بالحق تكون عندك لا كاباسيتي باش تقبل المشاكل الكل ولي زوبستاكل الكل، وكي يجيك مشكله تحلها تري كالمومون و افيك ساجيس. وما يسالش تسال وتحكي مع العباد باش تاخذ دي فيدباك، ما تقعدش محصور على روحك، لازم ديما تنفتح الماكسيموم على ليكو سيستيم على النيتورك. دونك لازمك tu te trouves dans des situations صعاب هما اللي باش يوبليجيوك انك مثلا تتحط قدام ان انفستيسور مش بالعادي في ايفينمون، tu te trouves obligé باش تفسر له وباش تجاوب على الكيستيون نتاعو. هذيك التشالنج هذوك هما اللي يخليوك انت تحسن وتعرف كيفاش تجاوب في لي سيتوياسيون دو كريز وتعرف كيفاش تصرف في لي سيتوياسيون دو كريز. دونك فما ناس يقولوا عندها زهر، وي الزهر راهو يتخلق، دونك واحد لازمو يفافوريز لي شانس نتاعو باش ينجم يقدم. ميرسي بوكو. دونك لو طون وفي ماذا بيا ندور معاك شويه، مي بون ميرسي بوكو، بون كوراج و فوالا. امين رخيص، فاكتوريا et Startup Grind Sauce. Merci.